أعزائي المشاهدين، النجوم اليومين دول بقوا ناصحين. بس على مين؟ السنة دي عملنا برنامج ألعاب ومسابقات اسمه الرحلة. هتقدمه المذيعة إلين وطفة، وهيشارك في كل حلقة ضيفين. الأول النجم اللي عليه العين، والتاني ده بقى تبعنا هيكون واحد من 5 بلوجرز جامدين، ملك وبازوكا وكنزي وسلطان وحودة التنين. هنجيب الضيف بالأوتيل في كرفان، زارعين في كاميرات بتشتغل وتلقط إشارة عند بوابة الاستوديوهات، وأول ما يخطي برجله اليمين يقع في الكمين. ورمضان كريم ومش هنحل أدخن تخين. لو فاكر انك شفت اقوى حلقتين من رامز ليفل الوحش لغاية دلوقتي فانت لسه ما شفتش حاجة. الحلقة الثالثة جاية تكسر كل التوقعات، والضحية المرة دي ممكن تكون صدمة الموسم كله. تعال اقول لك دلوقتي ان في 4 ضحايا متوقع منهم واحد يظهر في الحلقة الثالثة. اول ضحية معانا هيكون النجم التقيل احمد السقا، ولو ده حصل فاستعد لردة فعل عنيفة جدا. اكيد مش هتكون زي ردة فعل احمد سعد رامز عقله طار، اكيد مش للدرجات. وتاني اسم معانا وتاني ضحية هي مفاجأة الموسم الكوميدية مصطفى غريب. ولو فعلا مصطفى غريب طلع الضحية فاحنا داخلين على حلقة ضحك هستيرية ممزوجة كده بشوية رعب غير طبيعي. أما بقى عن المفاجأة الحقيقية فهي النجمة غادة عادل، وأتوقع إن هي مش هتحضر في الحلقة الثالثة، لكن الله أعلم. وزي ما شفت في البرومو ردة فعلها غير طبيعية. الضحية الرابعة والأخيرة معنا هي أحد لاعبي النادي الأهلي رامز جلال، متوقع يجيب مع أحد لاعبي النادي الأهلي للمقلب في الحلقة الثالثة، وممكن يجيب معاه حمو بيكا على حسب يعني. ولو انت احترت اكيد هيبقى واحد من ال5 دول او ال4 دول، صدق او ما تصدقش. مع ان المفاجأة تقيلة، واضح ان هو هيكون ضيف الحلقة الاولى. ولو فعلا طلع ضيف الحلقة الاولى برنامج رامز كله ممكن يطلع ترند. شامي احتمال يظهر في الحلقة، وعلم على كلامي لو ظهر فعلا، بما انه واحد من الضيوف اللي قلتلك عليهم. بس الشامي واحد من المعارف بالنسبة لتوقعي الشخصي اتوقع لو غادة عادل موجودة في الحلقة الثالثة هيكون ده تحول كبير في نوعية الضيوف، ورد فعلها ممكن يكون غير متوقع خالص، ده غير اللي انت شفته في البرومو. بس خلي بالك كل دي مجرد توقعات، لان رامز جلال دايما بيحب يلعب في دماغ الجمهور. ممكن يفاجئنا باسم محدش خالص كان متوقعه. ودلوقتي هسيبك مع البرومو. 3 تفاصيل غريبة ظهرت في برومو رامز ليفل الوحش. لو قدرت تكتشف ال3 تفاصيل دي اثبت حضورك في الكومنتات وعرفني بيهم، او قول اللي لاحظته، لان التفاصيل دي هنعمل عنها حلقة مخصوص. ودلوقتي هسيبكم مع البرومو، ركز كويس عشان تعرف التفاصيل وتقدر تعيد وتزيد في البرومو عشان تعرف تلاقي التفاصيل دي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. طول عمرك بيسعى من البسم سهلة ممتعة. العالم كله